قلت نصور لكم شي شوية الاخر. يلا اكتشفت السيمانة اللي فاتت، اكتشفت انه عندنا تما sèche-cheveux. يلا خارج من هنايا، هذا هو الباب ديال la piscine. رجعت عندكم ندير لكم واحد الفيديو جديده، لانه هذيك المرة هذيك الفيديو ديال la piscine ما هضرتش لكم على المعدات وشنو اخر. oui، المهم حوايج اللي خصو يعرفوا واحد يلا بغى يدخل la piscine اول séance. اما هذوك اللي déjà كيمشيو la piscine سواء في المغرب ولا في شي بلاصة اخرى غيكونوا عارفين ال service غالبا. حنا بما انه عندنا تما الامية الجهة ديالنا، ما عندناش l'expérience بزاف هادشي. المهم انا فوقاش درت les recherches ديالي ديك الساعه، الحمد لله كاين GPT، كدير les recherches كيعطيك كلشي شنو تحتاج. هو قال لك ضروري واحد ال short spécial، ماشي الشورت اللي كنلعبوا به كنعوموا به في البحر، ماشي هذيك الشورت ديال الماتش ولا كتلعب به الماتش. خصو يكون بحال مزير، وخصوصا ديال هادو هكذا كيكونوا هادوك ديال السباحه. نوريكم شوية دابا ونرجعوا. هادوك اللعبة الشورت خصك بحال هذيك ال bonnet ولا ما عرفت كي كيتسمى، bonnet ياك، bonnet هذيك اللعبة ديال الاخر. ونضادر pas obligatoire، ولكن الشورت وهذاك je pense obligatoire. بعد الشورت انا واحد المرة اخرى يعني ملي من بعد جيت انا صافي كلشي داز بخير، une autre fois انا كنت داخل وجا واحد الجزائري يلاه جديد، شفت عنده هذاك، قلت ليه راه غالبا ما يقبلوكش، ولكن قلت ليه tester ما عندك ما تخسر، فهمتي. المهم فوقاش قلت ليه صافي مشى دخل حاول، ها قال لي repéré direct une fois كان دخل repéré، ها قال لي ما يمكنش الاخر. قلت ليه زعما يقدر يبقى هكذا مو هاد الحصة يتفرج، ها قال لك ما يمكنش. ايوا المهم هذاك ال service ديالهم قال لك الا خليتك انت تبقى خص شي واحد اخر عاوتاني، الاخر عاوتاني يخليه يبقى. donc عييت عياني هاد الاخر. المهم هادشي اللي كاين. وصلنا هنايا وكل مرة كنكتشف حاجه. by the way، هذيك المرة عاوتاني اكتشفت انه عندهم تما sèche-cheveux، قبل ما تخرج كتنشف شعرك. ولقيت عندهم عاوتاني واحد اللعبة تما صورتها لكم في هذاك الفيديو اللي لقيتها نحطها على الفيديو، كتحط فيه انا الحوايج اللي كنت كنحطهم هنايا وكنهزهم معايا. وما عندهم واحد اللعبة خصيصا كدير فيه سبرديله، كدير فيه الحوايج ديالك علقهم. anyway المهم هادشي اللي كاين. ما عرفت واش كاين شي حاجة اخرى. دابا كاين ترام هنايا، يعني فين ما كنتي غتجي في ال tram T1 l'arrêt Saint-Einstein يوصلك. ايوا تحية. اليوم راه كانت كضرب الشتاء الاخر، ولكن الحمد لله دابا ما كضربش، راه الماء سخون. المسائل ما عرفتش واش نسيت شي حاجة ما قلتش هذيك المرة نسيتها دابا عاوتاني. ايوا تحية، نشوفوا في الفيديو السيمانة الجايه، الجمعه، السبت، الاحد، واحد فيهم. يلا تحية. باغي نقول لكم نسيتها، هي انه هاد الرياضة زوينه، بنادم يرجع الى شي واحد ça fait longtemps ما دارش رياضة وبغى يرجع بشويه، هادي زوينه. هي راك المهم زوينة زوينه، انصحكم بها.